مدرب نفسي مدرب عنصر هشام، مدرب رياضة الكيك بوكسينغ والام ام اي جيجيتسو. مرحبا بكم. نقدم لكم الصديق تاع الناس اللي يكون عندهم نرفزة زيادة، ولا الناس اللي يكونوا بايديفولي، ولا يكون عندهم مشاكل، ولا انا جو لو كونساي باش يتعرف على هذا الصديق. هو الساك دو فراب، صدير اللي هذا سي كيما نقولوا حنا سي لو رومات دي بروبليم، باش واحد يديجاجي فيه ويخرج فيه الزعف تاعه وكاع بلا ما يضر الناس الاخرين، ولا يزقي، ولا يدابز مع الناس الاخرين. ولا جو بريفير كو يجي يضرب الساك ساعه ولا ويعاود يروح ترونكيل، ستادير يروح الاز. الو باش تضرب الساك ماشي حاجه صعيبه بزاف، ومام طون ماشي حاجه سهله بزاف. الاولى يليق لك تكون تعرف عندك كالكو باز في لا بوكس اونغلاز ولا كيك بوكسينغ. علاه؟ باش ما تأديش روحك، وستادير باش ما تأديش البواني تاعك، تأدي لامة تاعك اكسيتيرا. وتوجور تبدا سيري دو فراب، تعلم دو فراب باغ اكزومبل جاب سخايت، ابخي سا تروح الكروشي، ابخي سا تروح لي زيبركوت، شويه بشويه تولي دير مع لي زيسكيف، من بعد دخل لي ديبلاسمون، شويه بشويه تولي دير ان انشامون كومبلي، كو سوا في الساك ولا في الفيت شادو بوكسينغ. في الساك باش تضرب الساك ماذا بك تبدا بالساك يكون شويه خفيف، ما يكونش دير. ستادير الساك يكون معمر بالكتان ولا تيسي ولا كتان ولا الكوير، وما يكونش معمر بزاف بالرمله، ما يكونش ثقيل بزاف باش ما يديركش لي بواني تاعك ولا لاما ولا لو كود ولا ليبول، باسكو لو فات دو فرابي فور نجم تأدي روحك. داكور. الوغ كيما قلنا الاولى تضرب غير بالعقل، غير شويه بشويه حتى تقدر روحك، حتى تتعلم لي تكنيك، بعد شويه بشويه تولي ديفولي. باش تضرب الساك يليق لك او موان لو ستريكت مينيموم يكون عندك ان بونداج تبوندي به يديك. لو بونداج هذاك تبوندي به يديك باش يشد لك البواني ويشد لك لا بارتي اللي تضرب بها. في لا بوكس توجور اللي تضرب بهادو لي دو، هادو ليك وهادو عليك، هادو ليك عقل عليها وهادو عليك، جامي تضرب هادو زوج، هادو تهرس يدك، توجور ضرب هادو زوج اللي راهم هنايا. اوكي، هادو زوج اللي تضرب بهم كسوا ايبركوت، كروشي، جاب سخايت، توجور بهادو، جامي بهادو. الوغ بور ان ديبيتون اللي ما يكونش يعرف ينجم باغ اكزومبل بعد بايدي فولي، ينجم ما يديرش لاكارد، ما يديرش حاجه كبيره، ينجم غير هنا يطلق يديه، يطلق غير يكون ليجيرمون با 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 با. واحد بايدير بريباراسيون فيزيك ينجم يوتيليزي لي بي بوان. ابخي سا واحد يكون يعرف شويه في الكيك بوكسينغ وكاع، يفو توجور يوتيليزي لا كارد، اللي تكون عندك اون كارد طلع يديك لي مان تاعو يكونوا فيرتيكال، لي مان بروتيجين، لي مان بروتيجين. الوغ باش دير واحد يكون يعرف شويه لا بوكس، من يخدم الساك ما يخدمهاش كوم ان ديبيتون، يفو توجور ماتني لا كارد، يولي توجور تبروتيجي روحك، ستادير تضرب وتبروتيجي اون سو ديبلاسون، تدور مع الساك توجور تروح وتولي تقدم تدخل وتخرج باش تعلم بعد ما يجيك، باسكو باش بعد ما تخدم مع بارتنير يجيك ساهل. اي بور ان كومباتون اللي يدير لا كومبيتيسيون ولا اللي يكون يعرف شويه، يليق توجور تكون عنده اون كارد بيان فيرمي. توجور لو برانسيب تاع يد تخرج يد تقعد، يد مي تولي يد تخرج. اي toujours في la boxe, toujours il faut pas frapper avec les mains, il faut frapper avec le corps, c'est-à-dire toujours نضربوا بالكور تاعنا. Les mains juste c'est la finalité des frappes, c'est-à-dire toujours من نضربوا on utilise le corps, toujours les hanches, les orteils, les épaules, toujours on fait ça, toujours on pivote parce que كل نضربوا بيدينا غادي نضربوا واحد 20% من لا فورس تاعنا، من نضربوا بالكور غادي لا فراب توصل حتى ل 90 95 100% من لا بويسونس دي هونش اي دي زيبول اي دي لي ديبلاسمون تاع كرين. الوغ غادي نبدا لكم دي فراب هما لا باز تاع لا بوكس. جاب سخايت سي دي فراب لينيير،
ستادير يخرجوا كومي فلاش، ستادير لو كود ما يخرج ما والو، لا فراب تخرج ديريكتومون. توجور كيما حكينا نضربوا بهاد لي دو وما نضربوش فور، سي با اوبليج تضرب فور، سي لا كونتيتي دي فراب من بعد لا بيسونس تجي افيك لو طون. اوكي غادي نديرو جاب سخايت غير بالعقل، هنا نقيسو جاب جاب سخايت جاب سخايت جاب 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 سخايت جاب سخايت جاب سخايت جاب سخايت جاب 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 سخايت، ومن بعد تولي تلعب كيما تبغي، سي با دو لا سيونس اكزاكت. نجم تبدا بجاب، تنجم سخايت جاب سخايت كروشي، تخرج تعاود تدخل اون سو ديبلاسمون بيفوتي وتلعب غير بالعقل. تنجم تريكيبيري بهذا لو موفمون اي توجور il faut maintenir la garde، جامي تحط يديك، ستادير في لابوك جامي تخدم هكا. اوكي توجور لا توجور ما تحط يديك شويه، مي توجور لي ما تاعك بروش لا ماشوار مونطون. فوالا من بعد تحبس تقيس باف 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 باف. نجم ما راك تخدم لا بوكس، بعد تعاود تروح لا بريباراسيون فيزيك. كيما قلنا توجور ان ديبيتون ما يبداش هكا، يبدا في الفيت ويبدا غير بالعقل يتوشي الساك. ستادير كيما نقولوا حنا دير معاه كونيسونس، تفاميلياريزا معاه. اوكي ما تبداش ديريكتومون افيك اغريسيفيتي باسكو لا تبليسي روحك. الوغ نكونسي الناس اللي يعني يكون عندها وسع في الدار ولا يعلق ساك ويبدا في العقل فان جورني ولا يجي يضرب شويه الساك شغل يقدر تكون عندها سيرتان باز باش ما يديرش نابورت كوا، راك فاهم، يخدم وكاع يكون عندها سيرتان باز باش يضرب كوريكتومون. وما تنسوش لامي انتيم تاعكم لو ساك، اوكي هو اللي يحلكم كاع المشاكل. اوكي فيف لو سبور.